حسرة يا حسرة يا حسرة على الجزائر ويا حسرة على باقي دول افريقيا. يا تحية الجزائر، نحمدوا ربي، نحمدوا ربي اللي عندنا بلاد كيما الجزائر. نحمد حنا normalement، على بالكم وين رانا حنا؟ Normalement الجزائر موجودة في الخريطة بين البرتغال واسبانيا، parce que هنا عايشين واحد المعيشه. وكون وريت لكم، انا سجلت la vidéo في الليل كي كنت قبيل في la gare. يا ودي العصر الحجري وقليل والله العظيم. وكان جا عندي حكم صغير هكذا برك شويه، عندي ال pouvoir، اقسم بالله العظيم غير نبعث المواطن الجزائري. مرة اللي فاتت قلت لكم في الكاميرون، الاخر. المهم تجي تشوف برك الكوت ديفوار هذه في ابيجان. Dis-moi, c'est l'équipe du Cameroun qui est ici chez vous؟ يا كلشي معانا كالبوبوس. وشخ شخ شخ وجه البوبوس البوبوس. يا صلاح. Éternel, donne ta vie à Jésus. Donne ta vie à Jésus.